اعطونا السكوت. كرومي كرومي راه يقول في خاطر تسميني وفي خاطر فرحتي والله يزيد اكثر على فرحتي وفي خاطر الخوت كاملين كبير وصغير ما فيه وتاد وفي خاطر خوته وفلجة والشيخ والطاهر وفي خاطر كراني الحبهوبي الغازي والحميد والحسين والاستاذ والحبيب الله يخلف عليه وعبد الله غرس الله والمبروك والغازي سلاطين صحابي المهم كاع الحبهوبي خاطره كاملين وفي خاطر الرقاصه واسمح لي سنيني راني عيان راه ما من الجلد هو غادي واحد السرابه ولا بد راه كان من الجلد لا لا بد غادي يا كل شيء والله يعفو عليك يا عمي ابراهيم ما شاف الجميع وفي خاطر زبدو لا هدي زبدو لا عرضو زبدو وفي خاطر قادة الله يعلم في خاطر ميلان وقال الحال ما يعجبش راه اخوه والمراسل بالحق ومشاو ناس المعنى والجود والعقل والرفاقة غابت وتخب الوقت الحال ما يعجبش راه اخوه والمراسل ومشاو ناس المعنى والجود والعقل والرفاقة غابت وتخب الوقت وكي تدير مع شي بعضين درك تتفاهم ويلا هبط اللوطة طلعوا للجبل وغا على طام وع الدنيا الناس تتخاصم وكلها داير جهد وحد وين ما وصل صاحب الحيلة والخلوات عندهم زعم والمزية راها شمتي لا خصب ويعمل العوجة بها ما يكون شي حاشم ونسى الكرامة راس المال والفضل ويلا بان ليه صلاحو الكذب لابسو خاتم ويسبقك للجامع هو يجي قبل ولا تمشي في وحده وصبحك نادم وكي الريح ينقلب ويدور بالعجل. بارك الله عليك. ومن يدير الثقة هاد الزمان غواهم. وباهرة من واحد يا صاحبي يحصل. يا سيدي في الساعات بدل بنادم. وتيح اللي تعرف ما هوش الكل. الولد كان قبيلة من والده يتعلم وفيه لدب والحلا هضرت وعسل وكان يسمع لباه مين يكون يتكلم ومن صغر ساس وما بدلش على الله. وكل من عاشر ذوك الناس راه جا غانم. وهذيك هي الطريق اللي خطاه من ومخليين خصاير زينين جيد وقايم وشحال عاشو في الدنيا ما داوبل ويرفدوا الكبيرة ويديروا اللي والم ودال واللي غلط يردوه للصواب واللازم وشحال واللي غلط يردوه للصواب واللازم والرفاقة صدقونية بلا ختل وفي نهار الفرح وفي القرح لازم يساهم وكلها داير جهد وحد ما بخل قلال هذاك الطبع اليوم راه يتقادم وتبدلت العوايد وكل شيء كمل والخو مع خوه مع دي ما بغاش يتسالم وقال عين الرحم وشد رجل وحتى الجار مع جار وراه دوك يتحاكم وبينهما كانوا في واحد منزل والغار راه الدنيا يحسب حالها دايم وشحال من جيل وفاتو ما طلع حل كون مظلوم وسامح لا تكون شي ظالم والصبر بابو ما عنده حتى قفل وشغل هذوك مع هذو يبان متفاقم وبغيت زعم نقاني هما لقيت حل واحد يفهمك وتفهمو معاه تنساجم ودايما يحسبك عمرو